فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة بسم الله الرحمن الرحيم. لا لقد خلقنا الإنسان في كبد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. ألم نجعل له
زنده بریم قرة عین الله يا الله ما شاء الله ما شاء الله صلوا على النبي الله صل على محمد دوميك بلانتا اللهم صل على اي والله اي والله أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدرك ما العقبة لا اله الا الله وحدوه بارك الله ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدرك ما العقبة ما شاء الله عليك بالنعمة الأخلاق الحسنة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما
وما أدرك ما العقبة الله يحفظك. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدرك ما العقبة لا إله يا رب يا رحمن. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدرك ما العقبة وما أدرك ما العقبة يا رحمن يا ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدرك ما العقبة أدرك ما العقبة فك رقبة أو طعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا
وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله